بسم الله الرحمن الرحيم، رجعنا لكم فيديو جديد. وفيديو النهارده هنشوف فيديو طريف جدا جدا، هتموت على نفسك من الضحك. اتحداك لو ما ضحكتش ومسكت نفسك من الضحك. بس ما تنساش تكتب لنا الدقيقه اللي فيها اكتر مقطع عجبك في الفيديو بتاعنا النهارده. يلا نبدا. بسم الله الرحمن الرحيم، نبدا الفيديو بتاعنا باللي بيحصل ده. دي البدايه ناريه. شوف ده بيكسر السور، الجماهير بيكسر السور. شوف ده، شوف ده كمان الزحله ده وماشي. ايه اللي حصل ده؟ يا خبر اسود. شوف ده يا عيني، ايه اللي يحصل؟ اوه يا نهار اسود، ايه اللي حصل ده؟ ايوه ايه اللي بيعمل ده؟ شوف ده بدل ما ينشم فيه راح جابها غير في سوريا في راسه. شوف ده كمان اللي بيسخن، ده اللي بيعمله ده. ده ايه اللي بيعمله ده؟ غريب. ايه الغرائب ده؟ غرائب وضرائب. الله، شوف ده يا عين يا نهار اسود، ضربوا بعض. شوف ده الكلب بيجري وراه، هو عمل ايه؟ عملت ايه للكلب يا ابني؟ ايه اللي بيحصل ده؟ يا نهار اسود، فين الكلب راح؟ انا مش شايف اهو عند التبديل. لا اول من الفريق كله الكلب. ايوه ايه اللي حصل؟ الله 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 يا عيني، ايه اللي حصل ده يا عم؟ يخرب بيت عقلك، ايه اللي انت هببته ده؟ تاني ده بيستهبل بقى وهو قاصدها. اوه اهو برضو يا عيني، الكرة مش عايزة تدخل، الكرة مش عايزة تدخل، خلاص هي خلاص مش هتدخل. شوف ده، الله الله الله، ده بيصطاد عصافير ده. يا نهار اسود، اوف ايه اللي بيحصل ده؟ الله الله الله، اوعى يا عم انت حورنا. شوف الله الله يا عم، ايه اللي بيحصل ده؟ انت بتصطاد عصافير؟ لا ده بجد ده بيصطاد عصافير، ايه اللي هببه ده؟ اوه يا نهار اسود، دخل في الجون للشبكه وقعد بيه، وقع العارضه. شوف ده، الله يا راجل، كل ده اللي عملته؟ الله الله، هو بيصوت بالونه ولا ايه؟ شوف دي اهو، مش عارف. لا بجد حرام. شوف ده هيعمل ايه ده الراجل؟ هيعمل مقلب في الراجل ولا عجله ده؟ يا نهار اسود، يخرب بيت عقله، وقعه في الميه. شوف ده، اوه ايه يا عم، ايه الحارس ده؟ ايه اللي هببه ده؟ ده معرضها له وراح شايطها فيه وجت في وشه وبهدلت وشه. بوم، يا نهار اسود، ده بيلعب بالكوره بالهيد، نشوف هيحصل ايه. اهو تاني، هيدخلها ولا مش هيدخلها؟ يا ابن المؤذية، عامل في مالك. شوف، لا لا اللي بعده اللي بعده، ايه اللي بيحصل ده؟ والله شوف ده اللي بينطب الموبايل. لا الولد قلبه جامد، بس كمل للاخر يا حالتها. اوه يا نهار اسود، كسر الازاز، اجري اجري. شوف ده يا نهار اسود،
اضرب بيصطاد عصافير بقى برضه. ايه اللي بيهببه ده؟ ده مغمله عينه يشوفه هيصد، بيقول لك يا نهار اسود. خلاص الصورة وقفت على كده، انتوا طبعا عارفين هتيجي فين. خلاص الصورة وقفت. شوف ده اللي بيلعبوا بالبالونة الكبيرة دي. شطف وشه يا ابن المؤذية المؤذية. تاني انت محرمتش. شوف ده بوم وقع على التوتة. شوف يا نهار اسود الكرة اتفرتك. مين اللي اتفرتك ده؟ ده ايه ده؟ الكاميرا. يا نهار اسود الكاميرا اتكسرت. الكاميرا اتكسرت، يا خرب بيتك يا هريدي. شوف يا ابن اللعيبة خطير خطير الولد ده. اوه ايه اللي حصل؟ هو بيعمل ايه؟ لا هو مش عارف يمسك الكورة. ايه يا عم اللي بتعمله ده؟ هو شكله بيتدرب انه يضيع الكورة. اهو تاني برضو جيب. ايوه ممكن دي هتيجي برضو. لا ده هو شكله مدربوه انه هو يضيع الكورة. اهو برضو غير يا ابني غير. ايه ده؟ يا ريتك ما غيرت. شوف يا خبر اسود جت في وش. ايوه يا نهار يا خبر اسود دخل فيه عمل حادث. شوف الولد بينطط ده بوم. قوم معلش يا حبيبي. هي شوف ده يا ابن المؤذية الولد ده مؤذي. امسكوه اضربوه. ده ايه ده؟ شوف يا خبر اسود. لا في الفيديو ده في ناس مؤذين خالص. ده ايه ده؟ ده هيحصل ايه؟ جت في وشه والولد مات في الارض. يا نهار اسود. يا لهوتي. شوف ده تاني الحارس ده مش عارف ماله. معايا على طول الفيديوهات كلها معايا نفس الحكاية. بس بصراحة ضحكنا في الفيديو بتاع النهاردة. فيديو خطير بصراحة. نهاية الفيديو لو عجبك اعمل لايك واشترك للقناة ورأيك في تعليق. نشوفكم الفيديو الجاي. سلام.